السلام عليكم متتبعي قناة إلكترو رعار. مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد على القناة. هذا الفيديو كان بناء على الطلب ديالكم، طلب ديال بعض الإخوة اللي كانوا كيراسلونا في الخاص، وأكيد حنا تحت الطلب ديالكم، وشكرا بزاف على الرسائل الزوينة اللي كترسلوا لينا. ونبداو على بركة الله فيديو حول لادر أو بروغرام لادر أو لونغاج لادر أو لونغاج كونتاكت، كل واحد وشنو كيسميه. ونبداو على بركة الله. بسم الله. Le ladder diagramme ou schéma contact, مختصر ب LD, c'est un langage graphique de programmation. Il a ses racines aux États-Unis. Ladder diagramme أو schéma à contact هو لغة من اللغات المبرمجة للأوتومات بروغرامابل اندستريال، وهادشي ديجا تطرقنا ليه في فيديوهات سابقة. الجذور ديالو في الولايات المتحدة الأمريكية. ladder هي كلمة إنجليزية الأصل، وبالفرنسية échelle، أما بالعربية هو عبارة عن سلم. Proche dans sa représentation graphique des schémas électriques. C'est un langage visuel très simple d'utilisation. Associé aux fonctions bloc diagramme FBD, nous obtenons un langage complet de programmation. Ladder diagramme أو schéma à contact التمثيل ديالو قريب من لي شيما إلكتريك، وكيف ما شفنا في الفيديو ديال الأوتومات بروغرامابل كنا قلنا بلي أنه لغة سهلة في القراءة والفهم من طرف الأغلبية ديال لي زيلكتريسيان أو لي زوتوماتيسيان. وهاد اللغة المبرمجة عندها ارتباط مع لي بلوك فونكسيونيل، وهاد الشيء اللي غادي نزيدو نشوفوه في هاد الفيديو إن شاء الله. Une programmation en ladder diagramme est constituée de plusieurs réseaux. Chaque réseau possède une ligne d'alimentation à gauche, une ligne d'alimentation à droite et des branches reliant les entrées situées à gauche et les sorties situées à droite. L'évolution de chaque réseau se fait de la gauche vers la droite et l'évolution de l'ensemble de réseaux se fait du haut vers le bas. Une programmation في ladder diagramme يعني في سلم المخططات كتكون من عدة شبكات، يعني كل بروغراماسيون خاصها ان ريزو. كل ريزو أو كل شبكة عندها une ligne d'alimentation à gauche et une ligne d'alimentation à droite، يعني عندها خط كهربائي على اليسار وخط كهربائي على اليمين. بالنسبة لزونتري أو المداخل كيكونوا متواجدين في الجانب الأيسر، وأما بالنسبة للمخارج يعني لي سورتي يكونوا متواجدين في الجانب الأيمن. أما بالنسبة لي برونش هما الخطوط اللي كيربطوا بين المداخل والمخارج أي لي زونطري ولي سورتي، وكل مدخل كنرمزوا ليه سواء في لي زونطري أو في لي سورتي بالاسم ديالو وكنعطيوه اون ادريس. كنبدلو أو كنقسمو كل ريزو من اليسار إلى اليمين ومن الفوق لتحت. أما دابا غادي ندوزو نشوفو لي زيليمون دو باز دان ريزو لادير، أي العناصر الأساسية مناش كيتكون un réseau ladder. Un réseau LD consiste des éléments suivants: des contacts, des bobines, des éléments de liaison et des blocs. ونرجعوا les contacts, les éléments de test أو عناصر الاختبار. Ils testent l'état des bits des entrées et des sorties de l'automate et des variables internes au programme. يعني في مدخل كل برمجة كنستعملوا دي كونتاكت او دي زونطري اللي كنختبروا بهم الحالة ديال لي بيت في لي زونطري وفي لي سورتي والمتغيرات الداخلية في ان بروغرام في لوتومات بروغرامابل. كاينين مجموعة من الرموز العديد والعديد، ولكن هادو اللي غنشارك معكم هما الاساسيين اللي خاص اي بروغرامور يعرفوهم. هذا الرمز ديال ان كونتاكت نورمالمون اوفير، ان كونتاكت نورمالمون فيرمي، ان كونتاكت fermé au front montant, un contact fermé au front descendant. ونمروا الآن les bobines, أي les éléments d'action, qui sont associés à des objets bits. Ils commandent les sorties de l'automate raccordés aux organes de commande ou des visualisations relais voyants et les variables internes. أما بالنسبة les sorties ديال un programme كيكونوا عبارة على des bobines أو des éléments d'action أي عناصر العمل، وهاد لي بوبين مرتبطين مع دي بيت اللي كيكونوا متصلين بها اللي تيتحكموا في لي سورتي ديال الاوتومات بروغرامابل المتصل باجهزه التحكم والمتغيرات الداخليه.
وهادو بعض الرموز الأساسية اللي كنستعملوهم في لي سورتي. بوبين نورمالمون اوفير، بوبين نورمالمون فيرمي، بوبين سيت اي بوبين غوسيت. لي زيليمون دو ليزون عندنا جوج ديال الانواع باش كنربطوا العناصر مع بعضهم، اما يكون اتصال افقي او يكون اتصال عمودي. بالنسبه للاتصال الافقي اي لا كونيكسيون اوريزونتال اللي كتسمح تواصل العناصر الاختبار اي لي زيليمون دو تكست وعناصر العمل اللي هما لي زيليمون داكسيون اللي كيكونوا ما بين دي لين داليمونطاسيون اي الخطوط الكهربائيه. اما بالنسبه لا كونيكسيون فيرتيكال او الاتصال العمودي كتسمح بالتواصل اون باراليل يعني بالتوازي ما بين لي زيليمون غرافيك دو تيست اي داكسيون. ودابا ندوزو لي بلوك، يعني كاين مجموعه ديال لي بلوك وانا جبت لكم هنا غير جوج ديال الانواع ديال لي بلوك، يعني لي بلوك دو فونكسيون اي لي بلوك دوبيراسيون باش نبينو الطريقه باش كيخدموا. chaque bloc possède une représentation graphique اي واحد التمثيل بياني، un numéro يعني رقم، des sorties qui indiquent son état يعني des sorties اللي كيبينوا الحاله ديال لا فونكسيون، des paramètres internes qui permet de l'adapter à l'application يعني واحد المعطيات او واحد المعلومات داخليه اللي كتسمح باش تتاقلم مع التطبيق. وندوزو دابا القواعد الأساسية ديال un réseau ladder. Règle numéro 1. La structuration commence dans le coin haut gauche du réseau. يعني الفحص كيبدا بالزاوية العلوية اليسرى من الشبكة. Règle numéro 2. Le réseau est évalué par la ligne de haut en bas. كيتم تقييم ديال الشبكة من الأعلى إلى الأسفل. Règle numéro 3. La ligne est évaluée de la gauche vers la droite. يعني كيتم تقييم ديال الخط من اليسار إلى اليمين. Règle numéro 4. C'est une liaison de convergence et rencontrer la ligne entre la liaison de divergence et la liaison de convergence est évaluée avant de terminer la ligne en cours. يعني في حالة وجود تقارب يعني الخط الفاصل بين الرابط ديال التباعد وديال التقارب كيتم تقييم ديالو قبل الانتهاء من الخط الحالي. غادي نديرو une petite révision ولا un petit rappel يعني واحد التذكير صغير سريع هكا. الناس اللي يقراو او كيقراو لي بورت لوجيك في البروميير اني غيعرفوني علاش كنهضر، حتى الناس اللي ما عمرهم ما سمعوا به ولا اللي ما كيعرفوش هذه هي الفرصه باش يتعرفوا عليهم، حيت تقريبا البروغرام لادر عنده نفس المنهجيه ديالو. المهم عجاله هما نفس لي برينسيپ غير مبدلين لي سامبول وشي حويجات حنا غادي نشوفوهم مجموعين. الا تذكرتوا معايا سيركوي كومبيناتوار كانوا كيكونوا عندنا يعني كيكون عندنا ان كاي دو شارج اللي كنحولوه لدي بورت لوجيك، وانطلاقا من داك لي بورت لوجيك كنا كنديرو ان طابلو دو فيريتي يعني اللي كان سميتو طابلو دو كانو، ومن بعد كنخرجوا بواحد ليكواسيون اللي من خلالها كنخرجوا بون شيما الكتريك. يعني هذيك الشيما الكتريك عندها نفس البرانسيپ بالنسبه للونغاج لادر. يعني كما كتشوفوا معايا بالنسبه للشيما الكتريك يعني كنا كنمثلو انتريبتور كونتاكت نورمالمون اوفير في ليطا روبو بهاد السامبول. اما بالنسبه لونغاج لادر كنمثلو ان كونتاكت نورمالمون اوفير بهاد السامبول، وفي ليطا يعني في لو طرافاي ديالو كنمثلوه بهاد السامبول، وفي اللادر كنمثلوه بهاد السامبول. يعني كذلك البقيه بالنسبه للكونتاكت نورمالمون فيرمي لي زامبول يعني لي سورتي يعني كنا كنمثلوها بواحد لا لون كتكون مره شاعله مره طافيه، ودابا يعني عندنا واحد لو سين يعني في ليطا اللي كتكون اون روبو كتكون طافيه، وفي ليطا اللي كتكون او طرافاي كتكون شاعله. والسؤال اللي كيطرح نفسه ان كيفاش يمكن لينا نمثلوا هذا البروغرام لادر، يعني الطريقه اللي خاصنا نتبعوها باش نحصلوا على ان بروغرام لادر. وغنبقاو في نفس ليكزامبل، وهنا عندنا واحد ليكواسيون غير باش نبينوا يعني ان انهم كيتشابهوا مع بعضهم، يعني عندهم نفس المنهجيه او نفس الطريقه. عندنا هنا واحد ليكواسيون اي واحد المعادله اللي بغينا نمثلوها عادي بشيما الكتريك يعني عادي. يعني اولا كنديروا لي لين داليمونطاسيون يعني جي ان دي و في سي سي يعني السلك الموجب سلك السالب، ومن بعد كنحطوا المعادله ديالنا يعني كنمثلوها. عندنا هنا اس كتساوي ا بار بلس بي فوا سي، يعني عندنا ا بار كنمثلوها
un interrupteur normalement fermé plus B fois C. يعني علامة plus أو علامة زائد كنمثلوها بالتوازي مع A بار. B fois C كنمثلوهم en série يعني بالتتابع، لأن العلامة ديال في أو علامة الضرب كتعني بالتتابع، والعلامة ديال الزائد كتعني بالتوازي، هادشي راه معروف. و B و C كنمثلوهم بان انتربتور نورمالمون اوفير، ولا سورتي كنمثلوها بان امبول اللي كتناسبها. ودابا غادي ندوزو نشوفو لا بروغراماسيون او لادر. راه كاين العديد من الطرق باش كنحصلوا على ان بروغراماسيون لادر. يمكن تكون اون ايكواسيون يعني واحد المعادله كنحولوها البروغراماسيون ديال لادر. يمكن لا يكون عندنا يعني ان لونغاج غرافسيت حتى هو كنحولوه البروغرام لادر. يعني عندنا العديد من الطرق، هادشي ان شاء الله كله غادي نشوفوه في الفيديوهات المجيه. ونكملوا مع البروغرام لادر. يعني كتكون عندنا واحد الشبكه يعني ان ريزو كيكون عندنا فيه اون لين داليمونطاسيون gauche يعني خط كهربائي على الجانب الايسر، و اون لين داليمونطاسيون droite يعني خط كهربائي على الجانب الايمن. ودائما كنبداو لا بروغراماسيون ديالنا من اليسار، يعني كنوضعوا لي زونطري ديالنا على الجانب الايسر ولي سورتي على الجانب الايمن. ونرجعوا نمثلوا هاد ليكواسيون بروغرام لادر. يعني عندنا اس يعني لا سورتي كتساوي ا بار بلس بي فوا سي. يعني عندنا ا بار هنا كنمثلوها بهاد لو سامبول ديال الانتربتور نورمالمون فيرمي، كيكون هكا السامبول ديالو اون لادر. يعني بنفس الشيء العلامه ديال الزائد كنمثلوها بالتوازي، والعلامه ديال في كنمثلوها بالتتابع. يعني نفس الشيء البي فوا سي يعني كنمثلوهم اون سيري يعني بالتتابع، كنمثلوهم بهذا الانتربتور يعني بهذا السامبول نورمالمون اوفير. وبالنسبه لا سورتي كنمثلوها بون بوبين، ومن بعد كنسميو كل حاجه بالاسم ديالها وكنعطيوهم اون ادريس على حسب لوطومات ديالنا. هادشي هو اللي غادي نشوفوه من بعد ان شاء الله في الفيديوهات المجيه.